السلام عليكم، أزول فلاون. تقول رانا في المقام الشهيد هنايا، على بالي راكم راقدين، معليش، هنايا راه مازال النهار. Donc رانا في مدينة سان لوي، رانا في الوسط الماريكان كيما عين صالح في البلاد. Voilà. Donc ça c'est l'arche de Saint-Louis، داروها في 1965، 1965. شوفوا كي دايرة، شوفوا، en acier inoxydable. هذه كاع ما تصديش، هذه ماشي تقولوا خليها تصدي، هذه كاع والو، مستحيل. شوفوا شحال طويله، شوف. Voilà, ça c'est l'arche de Saint-Louis 1965. هنا في سان لوي كانت معروفة بزاف في 1904 parce que داروا هنايا les Jeux Olympiques و l'exposition universelle. C'était la quatrième ville du pays. ومن بعد طاحت، الايام داروا عليها. Mais depuis 65 ça va un peu mieux. Voilà, شوفوا، hop. Voilà، هادو ماشي شناهو اللي داروها ولا les Canadiens كيما مقام الشهيد. على بالكم مقام الشهيد ماشي les Algériens اللي داروها. حنا نعرفوا نشرو و نزيدوا الفاتورة، بهكاك يديروا الفساد. على بالكم باللي الناس اللي داروا مقام الشهيد في وقت شادي بومدين داروا الشركة، داروا مقام الشهيد مع واحد الشركة يسموها SNC Lavalin، وهذه SNC Lavalin هي اللي دارت فهذه les barrages في البلاد في الوقت مسيو سلال ومسيو بجاوي. ومسيو بجاوي صحابو SNC Lavalin في كندا، في مونريال، ربح معاهم بزاف دراهم، بزاف دراهم مع الفساد. Voilà، بعد عرفوا واش راه صاري في البلاد. وهادو c'est les Américains qui l'ont fait. مقام الشهيد les Algériens ما داروا والو، ما داروا لا مقام الشهيد، لا l'autoroute Est-Ouest، لا والو، لا الجامع كبير. يعني هذو الحكام هذو راهم يطيحوا بالجزائريين. Pourtant عندنا ما شاء الله des architectes، des scientifiques، راهم كاع في الخارج، راهم كاع في الخارج. عندنا مسيو تومي الله يبارك، il est professeur au MIT de Boston. بصح ما يبغوش يجوا للبلاد. هذو الناس يبغوا باللي الدول الاخرين هما اللي يديروا مقام الشاهد، يديروا Est-Ouest، parce que يقدروا يديروا الرشوة معاهم. فهمتوني ولا لا؟ Voilà, c'est malheureux. En tout cas, voilà, c'est très joli Saint-Louis. ان شاء الله عين صلاح تولي كيما هاك، parce que سان لوي جاية في الوسط الماريكان كيما قلت لكم عين صلاح. وعين صلاح عندنا الغاز ما شاء الله، بصح تروحوا عين صلاح مساكن ما كان والو، ما كان والو. هما يبغوا ينثروا الدراهم، الغاز ولا غاز الصخري من عين صلاح، بصح ما يخلوا والو، يخلوا الشعب مسكين يتمزر. كان 40 ألف جزائريين في عين صلاح ما عندهم والو مساكن، ونسلم عليهم كاع، يعطيهم الصحة واش داروا في 2014 2015. بصح دروك رقدوكم كاع يا ولاد عين صالح، رقدوكم كاع. راهم يديروا في الغاز الصخري في عين صالح في تيميمون. فطنوا نتوما فاني شويه، فطنوا، رانا معاكم ان شاء الله. Voilà، على بالكم اللي مشيت 1255 كيلومتر من تيزي وزو حتى لعين صالح، واستقبال اللي داروه لي le 18 افريل في عين صالح، بارك الله فيكم سكان عين صالح. Voilà، ان شاء الله رانا باغيين باللي الجزائر تولي كيما الامريكان. C'est pas compliqué, non? Yeah, c'est pas compliqué, c'est pas compliqué. هادو كاع ولاد 9 شهور، c'est pas compliqué. Yeah، واش عندهم اكثر منا هادو الناس؟ واش عندهم؟ كاع ولاد 9 شهور، بصح ما يسرقوش. هنايا راهم يبازو بزاف على التربيه، على التعليم. فهمتوني ولا لا؟ التربية والتعليم، خاطيهم الزيكزاك. Voilà, voilà le magnifique arche de Saint-Louis. Voilà, من تحت الفوق. Voilà، وكاين les Algériens هنا فاني. الحمد لله. والله بيضحكوني les commentaires. يا مسيو سامي، عندك راك تقول باللي يعني فاني je suis corrompu. اجيب الدليل. شوف هادو الناس راهم يخلصوا 20 اورو بيجوا في la page تاعي، والله الله يهديكم. Voilà سان لوي، شفتوا؟ في الجهة هذه راكم تشوفوا l'architecture, c'est une architecture classique au centre et moderne sur les côtés. Et là كي تدوروا، voilà, c'est le symbole de la ville. والله راني حاير انايا، راني حاير كيفاه في بلادنا كان شي هذيك كيما، والله ما فهمت. على بالكم بكري l'image تاع الجزائريين يقولوا ركاز، كما يقولوا راجل فحل ولا ما فحله ما شاء الله. تاع دروك يقولوا جزائري شيات، c'est grave. على بالكم ننظر، ça fait mal au cœur كي تشوفوا كيما هاك. Mais ان شاء الله ça va changer، نرجعوا كيما بكري، كيما 54 كي كانوا les hommes و les femmes، ما شاء الله، حسيبه بن بوعلي، العربي بن مهيدي، بن بولعيد، السي عميروش، عبان رمضان، كانوا les hommes و les femmes ما شاء الله. بصح شفتوا كي ولينا دروك راهم يضحكوا علينا، الرئيس ما يهدرش 6 سنين في ال congélateur مسكين ربي يرحمه، تمسخروا بينا، les voleurs partout، من المراديه حتى البلدية الصغيره. وين رانا رايحين؟ وين رانا رايحين؟ شوفوا يا شعب الجزائري، 2019 راه جاي ان شاء الله، وجدوا رواحكم باه نربحوا في رحبه ونسقموا بلادنا، تولي كيما الامريكان ان شاء الله. بصح لازم نتحركوا. وسي مالك راني جاي لكانساس ان شاء الله. J'arrive demain ان شاء الله، بكره ان شاء الله نكون في كانساس سيتي. راكم تشوفوا راني ندور في الامريكان à l'aise، ما كان حتى واحد يهدر معايا. شفتوا انا فاني ننظر كي نشوف بلي في الامريكان ندور à l'aise وفي بلادي ب l'escorte، ب la police، بالجدارميه، بالتعليمات. وين رانا رايحين؟ وين رانا رايحين؟ شوفوا ضربتها من بوسطن، نيويورك، واشنطن، كونكتيكت، شفتوا بعينيكم، اوهايو، انديانابوليس، سان لوي، كانساس ان شاء الله، من بعد دنفر، ويا رايحة لاس فيغاس، سان فرانسيسكو. ما كان حتى واحد يهضر معاكم، 5000 كيلومتر ما كان حتى واحد يهضر معاكم. هذه هي البلاد الحريه. في الداخل الامريكان الحرية 100%، بصح في الخارج يديروا الباطل. سوريا، العراق، افغانستان، باكستان، ما يخلوهمش كاع يرقدوا في الخارج. راكم تشوفوا واش دار ترامب. ترامب دار حاجة خطيره، راح يحول يعني السفارة الامريكية من تل ابيب دارها القدس في Jérusalem. هذه حاجة خطيرة نقولها لكم في الوسط البلاد، بصح هنا يخلوكم تهضروا هنايا. شفتوا la différence؟ ما على بالهمش كاع بيكم، تهضر حاجة مليحة ولا مش مليحة يخلوك تهضر. C'est la liberté، c'est la liberté. وراني في الوسط الامريكان وراني نقول لكم باللي الامريكان راهي ضد المسلمين في الخارج، بصح في الامريكان يحترموهم. شفتوا la différence ولا لا؟ En gros, les États-Unis, à l'étranger, ils sont diaboliques, machiavéliques. Mais au cœur des États-Unis, il y a le respect total, respect des libertés, respect des religions, respect des opinions. C'est ça la contradiction américaine. هذه هي اللي الناس مازالوا ما فهموهاش. الامريكان عندها deux côtés positif à l'intérieur et maléfique et négatif à l'extérieur. Voilà, comme تشوفوا بعينيكم, voilà. Ça, c'est le symbole de Saint-Louis, fait par des Américains. وقتاش ان شاء الله نديروا حاجة مليحة في بلادنا؟ الجامع ماشي الجزائري داروه. على بالكم باللي كارثه، جامع، احنا بلاد مسلمة ويعيشوا فيها مسلمين، كيف الجامع شنو هما اللي خدموه؟ علاه ماشي الجزائريين يخدموا الجامع؟ Bon، على بالي بلي راكم راكدين. En tout cas تهلا في رواحكم، on continue دوغا دوغا. Donc prochaine étape ان شاء الله كانساس سيتي ومن بعد دنفر. نحوسوا شوية معاكم parce que على بالي بلي ما يعطوكمش الفيزا pour l'instant. انا يعطوني الفيزا، وان شاء الله من القدام لو كان ندوها 2019 كاع الناس يعطونا الفيزا، باه هكاك الجزائري كيبغي يحوس يقولوا له اتفضل حوس على روحك، كما في وقت بومدين. في وقت بومدين كان ديكتاتوري بومدين، بصح كانوا يحترموا الجزائريين في الخارج. الدينار كان عنده قيمته في الخارج، ماشي كيما اليوم. Ça fait 19 دينار دار هاك، شوفوا plongea، كارثه. شوفوا اللي قالوا باللي السياحة مش مليحه، شوفوا شكون اللي قال باللي السياحة مش مليحه. شوفوا، راكم تشوفوا، c'est pas magnifique ça؟ شفتوا ولا لا؟ هي ما عندناش حنايا. It's wonderful, really wonderful. You're welcome. شفتوا ولا لا؟ تربية، ثقافة. شوفوا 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 السياحة، شوفوا شكون اللي قال لكم بلي السياحة مش مليحة؟ حاجة شابة، لازم حنا نعرفوا كي يديروا لها، فهمتوني ولا لا؟ Voilà, on a du travail à faire. عندنا الخدمة في رحبة إن شاء الله. يا الشعب الجزائري، on a beaucoup de travail à faire. Voilà, on est à Saint-Louis. Voilà. شفتوا؟ Voilà الشعب الجزائري. اتهلا في رواحكم. و y a encore l'espoir ان شاء الله، مازال l'espoir ان شاء الله. بصح اليد في اليد، اليد في اليد، اليد في اليد. سي عبد الله، غدوه ان شاء الله تكون بالك جويت 8 ان شاء الله في كانساس سيتي. تهلا في رواحكم، bye bye، ciao ciao.